Mais, donc on va voir توا اليوم في الاكزامبل هذايا كيفاش نحركوا تانج هذايا في السين هذه و il tient compte معناها باش نقولوا هاك اللي وقت اللي il tient compte من لي زيليفاسيون هذوما معناها هو البيوت نتاعنا نحبوا التانج نتاعنا يولي كيبدا يمشي سنة معناها وقت اللي لازم يطلع يعمل هكا وقت اللي لازم يهبط يعمل هكاك معناها سي سويت معناها هذايا نحبوا نعملوا مش هكا اللي جوست باقي يقعد هوريزونتال نحبوا اياها هكا كيفاش سي موفمون لا اوكي اوكي دونك باش نبداو بهذايا en même temps نحبوا زادا يديتيكتي الكوليزيون تاع لي زوبجي هذوما لي البنيات هذوما on va dire اوكي دونك ديجا واش نحطوا كل حكايه الكاميرا اي انسي دو سويت باهي دونك باش نبداو بالبازيك ونمشيو فير البلو كومبلكس دونك باش نحط روحي وراه هكاك باش نديفيني البوزيسيون تاع الكاميرا نحبها تبدا كلي هكا بلوز او موان هكا ولا هكا شويه بلونجي دونك نسيليكسيوني المين كاميرا نتاعي ونقولو game object align with view دونك سي بون تو بور لانستون وباش نلينكيها للتانج وتانج وبيدو باش تلينكا فيها empty object هو ديجا هذايا سي ان empty object ولينكي فيه لي ديفيرونت بارتي نتاعو و ميم طون يا ان بروبليم معاه الامتي اوبجيكت هذايا اللي الاورينتاسيون نتاعو القدام نتاعو هو جاي في الاكس مش في الزد دونك شنو باش نعمل انا باش نخليه هو سيليكسيوني هكا باش نقولو جيم اوبجيكت واش نقولو create empty هكا plutôt contrôle Z باش نقولو create empty child دونك empty child وذوما الكل لي بارتي نتاعنا الكل باش نحلهم في الامتي تشايلد هذايا كونتينيو اوكي ونرجعوا لهنايا دونك توا شنو باش نعملو باش on va créer un empty object خاطر كيما قلنا l'objet principal l'empty object اللي هما واحدين فيه لي ديفيرون بارتي تاع التانك نتاعي هذايا لورينتاسيون نتاعو غلط خاطر حبيت هذايا تكون اوني زد دونك باش نصلح الحذايا كله جوست شنو باش نعمل باش نقد ان empty object هكا create empty وانا مسيليكسيوني هو باش هكا يقدو في فرد بلاصه هكا ندورو نجي هنايا خاطر توا بيدو عمل لي فرد اورينتاسيون ولا من غير ما ندورو ندور بلوتو هذا دونك ديجا نحط لي لورينتاسيون تاعو 0 0 و 0 ونحط هذايا 90 لا استنى هذايا بلوتو 80 موان 90 معناها باش نحطها في لورينتاسيون صحيحة فوالا وهذايا 90 ولا موان باش نسانكرونيزيهم مع بعضهم فوالا دونك هنايا جي اورينتي التانك نتاعي Voilà. Donc j'ai orienté très rapidement, je vais mettre le pivot, il ne faut pas oublier. Donc je vais بدلت هذوم هذا حطيت اللوكال وهذا بيفو باش نرى لي vrais axes. Ok. Donc une fois on l'a orienté de telle façon اللي يكون القدام نتاعو ماشي مع الفورورد نتاع لوبجي جديد هذا نجم نبدلو اسمه نردو تانك
empty ولا نردوها main tank empty ونوحل فيه هذايا. اوكي دونك عندنا هذا en même temps باش نحقني قبل ما كنترول زد سنة قبل ما نوحل باش نحطه في الباز معناها المين تانك هذا باش نحطه يكون في الباز نتاع لوبجي نتاعي. دونك نهبطو هكا وفي ال فوالا وابري في الوسط هنايا. اوكي هكاك لازم يكون وفي الوسط فوالا. دونك انا قاعد نخدم على الام تي اوبجكت اللي قديته جديد. دونك حطيته في الباز هكا وتوا باش نلينكي فيه هذايا. فوالا سي امبورطون خاطر بشكل كي هذا يدور لازم يدور بارابور الباز تاعو هكا. فوالا ايتو فوالا مش بارابور الوسط هنا. دونك باهي en même temps دونك هذايا باش نوحلو فيه وحلنا فيه بلوتو التانك نتاعنا مي en même temps باش نزيد نوحلو فيه ان اوتر امتي وهذا الامتي باش يكون جوست ريسبونسابل على لورينتاسيون نتاعو سولون لانكلينيزون بارابور للسول هكا هو الامتي هذايا. والاخر باش يكون ريسبونسابل على الديبلاسمون باش يكون كما تقول المين كاركتر نتاعنا. دونك باش نزيد واحد اخر. دونك نقولو هنا create empty هكا نبدلو اسمه ونقولو main tank player par exemple ونوحل فيه هذايا. فوالا دونك لا نعم كنترول زد خاطر حتولي في الوسط مالوزمون سنة في خبرك ساعة قبل نحطو هو بيدو دون لي ميم بلوتو باش نردو تشايلد تاعو تاع هذا. علاش باش هكا كي نحط لي كوردوني نتاعو 0 0 0 يجي فرد بوزيسيون ومن بعد نخرجو منها هكا ونحط هذا التشايلد نتاعو. فهمتو؟ باش نعمل كنترول زد وكنترول زد. دونك توا رجع وحده المين تانك بلاير اللي زدتو جديد. المشكله نتاعو جاي ابو معناها جاي في بقعه اخرى هنايا. دونك شنو باش هكا نحطو اكزاكتومون مع هذا نردو التشايلد نتاعو نبدل لي كوردوني 0 0 0 ومن بعد نخرجو يولي يرجع وحده وهذايا المين تانك اللي قلنا باش يكون ريسبونسابل جوست على لورونتاسيون يولي هو التشايلد نتاعو. فوالا اوكي. دونك نعاودو نحطو البوزيسيون تاعنا اللي نحبو عليها كلي هكا في الوسط نقولو هكا نخرو طرف ونقولو نسيليكسيونيو الكاميرا ونقولو game object align with view. فوالا ونوحلو الكاميرا توا بور لانستون في المين تانك بلاير اللي باش يكون عاد ديبلاسي وكل شيء. داكورو باهي اون فير سكريبت الاولاني نتاعنا هذاك سكريبت على العاده ستيك تو جراوند وفازيتو دوكم سي جوست نزيدوهم كلكو زوبسيون زايدين وكاو. دونك نبداو بالسكريبت نتاعنا هكا بوتون دروا كرييت سي شارب سكريبت نقولو تانك موف ولا تانك موف تانك هاي موف تانك بلاير زعما نتاع البلاير. اوكي باهي دونك شنو باش نعملو هنايا باش نقولو if input point get
كي ونحط له كي كود اب arrow اوكي يعمل transform point position point translate وشو vector 3 forward fois par exemple fois 10 unité d'écart mètre fois time point delta time ok ou CTRL C CTRL V CTRL V on nettoie left وهذايا down وهذايا تولي 120 par exemple تنشوفها كان تكفي ولا وهذايا تولي rotate rotate وهذايا right arrow وهذايا down up on va voir que ce sont les bons axes ولا و 120 و rotate ok CTRL S ونعملو بلاي ونشوفو مازال ما بليكيناش السكريبت دونك نسيليكسيونيو هذا ونقولو موف تانك نحطوه هنايا ونعملو بلاي باهي بون سي نورمال يعمل هذايا مي اوموا قاعد يخدم فوالا ويدور دون البون سونس اوكي التكستور هذيك اللي تبدل تاع القاع بون اور سوجي دقيقة برك باش نوقف عليها وين هي ديجا السكريبت موجود في الكاميرا فيديو فوالا من بعد نحكي عليه هذا شوية بور لانستون خليها ديزاكتيفي دونك سي بون فوالا باهي تو ناقص كان ستيك تو جراوند rapidement donc نعملو create C# script tank stick to ground هنا باش نديكلاريو variable private array cast hit array hit هكا وهنا نعملو برايفت أخرى vector 3 array voilà ou top pour l'instant c'est bon ونجيو هنا نقولو له var hit égal physics raycast ray emit virgule transform point up fois moins 1 out ray هيت ونقولو يمشي 4 متر اللوطة الري كاست نتاعي اوكي نجيو هنا في الابديت زاد ري ايميت نحطها equal new vector 3 حل parenthèse transform point position point x هنا نقولو transform
point position point y أما plus 1 ونعملوه أعلى شوية يمشي الريون نتاعي vers le bas ومن بعد transform point position point z فوالا وهنا نقولوا له if هي true فوالا هذيك العادة واحد شي ما تبدل باش نزيد فازة تو فيها دونك نقولوا له هنايا transform point position égale new vector 3 وكل عاد transform point position point x virgule ray hit point y ياخو كان الي من البوان دامباكت مع الريون و transform point position point z به فوالا توا هذه كله سنعملو سوغارد ساعة القاع متاعي جو ماسور انها عندها ماش كولايدر دونك سي بون او ميم طون حاجتي بحاجة امبورطونت لوبجي هذا المين تانك بلاير باش نحط له كولايدر دونك باش نقولو بوكس كولايدر تو سكي كوليزيون دونك بوكس كولايدر ونكبر فيه خاطر جاي صغير هنايا دونك في السكيل سي بون هكا ابوبري نكبر فيه شوية هكا تعرف فوالا ونطلع فيه طرف باش ما يمشيش في القاع مهم اعلى طرف من القاع يبدا خير نجم نصغر شوي هذا يقعد هكا ما فوالا ونهبط فيه طرف اوكي مهم سنة دقيقة برك تنجاوب في بداية هكا ونهبط فيه الطرف هكا فوالا لا سي بون باهي او ميم طون الاخرين هذوما البنيات نتاعي نجم ندور عليهم هذوما نحط لهم كولايدر بتاتر كابسول كولايدر هذوما اما لازمني ندورو هي زيد معناها كنترول زد باش نزيدو بوكس كولايدر اخير معناها نجم مع بعضهم هذوما هكا بالشيفت عجب في بالي فوالا سيليكسيوني سي بون زوج سيليكسيوني نزيدهم كيس جو راكونت واحد منهم يكفي دونك نجيب هوني بوكس كولايدر فوالا ونكبر في ال Y في ال Z بلوتو فوالا ونحرك في ال Z عرفت كل الفاسون اللي كوفري عزوز واحد برك دونك فوالا ولا ميم شوز هذا نجم نعملو كوبي ونمشي لهدايا دونك تسيليكسيوني زوز هكا ونعمل لا كيف يسوفي نسيليكسيوني واحد برك يكفي هذايا ونجي هوني نكليكي ونقولو بيست بون نعاود نحركها على زد هكا ابوبري فوالا بون هنايا خاطركم عندي القاع زاده فيها مشكل هذا ماذا بيا ما يمسش في القاع دونك جو بريفير نطلع في طرف فوالا هكا مزموش يمس معناها او بوان جو ماسور انه حتى الاكس
نجود فيه معناها اوب. لا هنا نحرك فيه قاعد هنا. فوالا لازمش تصير انترسيكسيون خاطر سينو يولي فما كوليزيون ديجا. فوالا ريجلو تعرف سي بون. لا ميم شوز لهذا. دونك نسكيليو هكا ونطلعو في الاكس طرف. نجمو ندورو يدولي اون بو فير دي روتاسيون. نو ما يكفي هكا سي بون. مفيد فماش كوليزيون. باهي تسي كوا اتون نخليوه كيما كان ما نرجعها زيرو. خليها كيكا ونخلي نشوفو كان بالانترسيكسيون سافا بوزي ان بروبليم ولا. معناها لو فات اللي فما كوليزيون ما بين هذا والقاع هذايا فهمت اللي هي فيها مشكل هذا اون فافوار حتى الاخر اون فافوار. طب بور لانستون نشوفو هذوما نحطولهم زاد كيف كيف بوكس كولايدر هكا وهذا زاد بوكس كولايدر. هذوما ديجا يدولي عندهم سي بون. يدولي سابوز اوكان بروبليم معناها الخدمة اللي عملناها هنا زايدة كانت اللي طلع وهبط ولا شنو ولا حتى اللي عملتها انا في. لا في هذايا لا في هذايا يفالي لو فير خاطر يتحرك باش نزيدو ريجيد بادي هذايا. دونك يفالي كو يكون هكا معناها لو فات اللي انا زيد في الواحد اوكي. دونك اللي لازم اللي عنده ريجيد بادي هو اللي معناها الكوليزيون معناها لازم الكولايدر نتاعو ما يمس في حتى كولايدر او بريالابل اوكي. مي الاخرين سي بون معناها هذايا زاد يسوفي نزيدها ان سامبل جيم بوكس كولايدر يكفي. فوالا ما يمنيش فيه وين موجود حتى هوني. باهي دونك توا ترى فيو اللي حطيت لهم توا كولايدر وي كومبري هذايا لازمني نعمل في هنايا نزيد من فاريابل اخرى private int layer mask وهنايا نقولوا layer mask equal باش نعمل فلتر باش نخدم باللاير في الريكاست نقولوا هكا شو اسمها بيت شيفت ومع الويت خاطر باش نستعمل لاير نمرو 8 كنترول اس او في الحقيقة نمرو 9. دونك نجيو نسيليكسيونيو القاع متاعنا نحطو ديفولت اد لاير نجيو في النمرو 9 اللي هو خاطر نبداو من الصفر ونسميوه جراوند ونعاودو نسيليكسيونيو القاع ونحطوها في الجراوند بشكل لاير بشكل ريكاست اللي باش يمشي بتاع ستيكنوغرام ما يضرب كان في القاع. فوالا ونجيو هنا نقولو له فيرغول شنو هوني بلوتو فيرغول لاير ماسك كنترول اس. سنة هنا قلنا فما ايرور شنو هي الايرور ترانس كتبتها بالغلط به مين ترانسفورم سي بون هذه ترانسفورم سي بون وين هاي فوالا كنترول اس به اوكي. دونك نعملو بلاي مش قاعد يخدم علاش ما بليكيناش كخوا لا ما حطيناش شوني فيه. دونك نشوف لي سكريبت و تانك ستيكتوغرام به
هاك سي بون يخدم مي سوف كو مش قاعد يميل كيما الانكلينيزون مش قاعدة تصير سي نورمال مازلنا ما عملناهاش مي هاكا يخدم ومفماش كوليزيون بيان سور دونك هاكا علاش يدخل في البنيات باهي